تطبيق نظام فارق الأهداف في أول مونديال عام 62، وزلزال جعل الفيفا تتخذ قراراً كيدياً بحق الأرجنتين. أما الصحافة فكان لها الدور الأكبر في هذا المونديال. بدأت إشعال الكراهية بين اللاعبين في معركة دموية لم تخلو من حركات الكونغ فو داخل المستطيل الأخضر، وانتهت بانقسام قارتي أوروبا وأمريكا اللاتينية. رافقنا بهذا الفيديو لنقص عليك قصة معركة سانتياغو الدموية. اختيار البلد المضيف للمونديال. استضافت تشيلي مونديال كأس العالم 1962 بنسخته السابعة رغم الظروف العسيرة التي مرت بها تشيلي بسبب الزلزال الذي ضرب البلاد قبل سنتين من الاستضافة. زلزال فيديفيا بلغت قوته 9.6 درجات على مقياس ريختر، مدمرا البنية التحتية في البلاد ومنشآت عديدة في تشيلي، إذ قدرت تكلفة الزلزال بما يصل إلى 6 مليار دولار. و4 من 8 أماكن مقصودة في تشيلي باتت غير صالحة للاستعمال، ليتدفق الدعم من جميع أنحاء العالم وتبذل الجهود لإنقاذ كأس العالم في تشيلي. كل هذا ليتم اختيارها عام 1956 لاستضافة المونديال على حساب الأرجنتين. رغم تفوق الأرجنتين على تشيلي من ناحية البنية التحتية والقدرة على التنظيم، إلا أن البعض رأى أن الفيفا لم تكن لديها رغبة باختيار الأرجنتين، وعقابا لها بسبب مقاطعتها للبطولة العالمية من قبل. نظام البطولة والفرق المشاركة. شهدت هذه النسخة تطبيق نظام فارق الأهداف في حال تعادل منتخبين بعدد النقاط، وقسمت الفرق المشاركة بالمونديال إلى 4 مجموعات بعد تأهل 14 منتخب للمونديال مع تشيلي البلد المضيف والبرازيل حامل اللقب. حل الاتحاد السوفيتي ويوغوسلافيا وأوروغواي وكولومبيا ضمن المجموعة الأولى، في حين جاءت ألمانيا وتشيلي وإيطاليا وسويسرا ضمن المجموعة الثانية. أما الثالثة ضمت البرازيل وإسبانيا والمكسيك وتشيكوسلوفاكيا، بينما وقعت إنجلترا والأرجنتين وبلغاريا والمجر بالمجموعة الأخيرة، لتخرج الأرجنتين من المجموعة الأولى بفارق الأهداف مع إنجلترا. معركة سانتياغو الدموية. قبل اللقاء المرتقب بين إيطاليا وتشيلي في 2 من حزيران عام 1962، أشعلت الصحافة الإيطالية معركة بين بلدها والبلد المضيف. الصحفيان الإيطاليان أنطونيو غاريلي وكورادو بيزينيلي نشرا سلسلة من المقالات يصفان فكرة استضافة تشيلي للمونديال في بلد ضربه زلزال بأنه جنون خالص، وبأن منطقة سانتياغو منعزلة حيث الهواتف لا تعمل وسيارات الأجرة نادرة، وأن تشيلي بلد متخلف وجل سكانه يعملون بالدعارة. لترد الصحافة التشيلية على التصريحات الإيطالية تحت عنوان الحرب العالمية. الأمر لم يتوقف هنا، بل منع التشيليون الطليان من دخول الحانات في البلاد، وتمت مضايقتهم في الطرقات. لاعبو إيطاليا شعروا بالذعر وأنه تصرف غير لائق. ركض اللاعبون الإيطاليون إلى جميع أركان الملعب قبل انطلاق مباراتهم مع تشيلي لتسليم باقات من الزهور للنساء في المدرجات، على أمل استرضاء البلد المضيف قبل المباراة، ليتم إلقاء الزهور على الفور للاعبين بازدراء. ومع انطلاق صافرة الحكم أطلق التشيليون صافرات استهجان ضد طليان. بعد مضي 5 دقائق أجبر الحكم على تفريق معركة محتملة بين المنتخبين إثر خطأ ارتكبه لاعب تشيلي هونورينو لاندا ضد الطليان، ليرد لاعب الوسط الإيطالي جورجيو فيريني على الخطأ بركل لاندا. الحكم أخرج الكارت الأحمر وطرد اللاعب فيريني رفض الخروج من الملعب وبقي لمدة 8 دقائق داخل الملعب وسط استياء وصيحات استهجان من المدرجات على هذا التصرف، لتدخل الشرطة التشيلية وتخرج جورجيو بالقوة من الملعب. قبل نهاية الشوط الأول ارتكب اللاعب الإيطالي ماريو ديفيد خطأ على لاعب تشيلي ليونيل سانشيز بعد تدخل قوي من الخلف. سانشيز لم ينتظر قرار الحكم،
ليوجه لكمة لماريو أسقطته على أرض الملعب. معلق المباراة الإنجليزي نسي أنه يعلق على مباراة كرة قدم ليعلق على اللكمة بقوله: كانت هذه إحدى أجمل اللكمات اليسرى التي رأيتها على الإطلاق. لكن تدخل لاعبي المنتخبين هدأ الأمور نسبيا بين الطرفين. بعد ذلك قفز ماريو عاليا محاولا قطع الكرة لتدخل قدمه برأس سانشيز في حركة أشبه بحركات الكونغ فو القتالية، ليخرج ماريو بكارت أحمر من أرضية الملعب، تاركا منتخب الطليان ب9 لاعبين بأجواء مشحونة ضد منتخب تشيلي. بدأ الشوط الثاني من المباراة بتدخلات عدة للشرطة التشيلية لتهدئة الأجواء بين لاعبي المنتخبين في لعبة تحولت لمباراة ركبي وملاكمة أكثر من أنها لعبة كرة قدم، وصبغ فيها عشب الملعب بدماء اللاعبين. صرح الحكم بعد المباراة بأنه كان يقوم بدور حكم في مناورات عسكرية، وانتهت المباراة بفوز لتشيلي بنتيجة 2-0. حرب التصريحات. في صباح اليوم التالي للمباراة نشرت عدة مقالات عن المباراة. الصحافة التشيلية اتهمت اللاعبين الطليان بالتحريض على العنف، وأن المنتخب التشيلي كان يدافع عن نفسه. كما اتهم خورخي بيكا ممثل الاتحاد التشيلي لكرة القدم بتعاطي المنتخب الإيطالي للمنشطات قبل المباراة، وأضاف أن الطليان كانت غايتهم إصابة لاعبي تشيلي، واصفا الطليان برعاة البقر، لتخرج مظاهرات في إيطاليا ردا على هذه التصريحات. وتمت حماية القنصلية التشيلية في روما من قبل الجيش الإيطالي. صحف غربية عدة حذرت وقالت أنه إحراج لكرة القدم، للعبة التي تمثل الحب والشغف، وأنها تنحرف عن مسارها. كما وصف معلق المباراة في محطة BBC الإنجليزية المباراة بأنها أكثر عروض كرة القدم غباء ومثيرة للإشمئزاز ومخزية بشكل كبير. وأنهى المعلق بقوله: أرجو أن تكون هذه الحادثة هي الأخيرة في المستطيل الأخضر. عاد المنتخب الإيطالي إلى بلاده يجر ذيول الهزيمة ويتوعد بالانتقام لاحقا، وسط ظهور انقسام بين دول أوروبا وأمريكا اللاتينية إثر معركة سانتياغو، بينما وصلت تشيلي إلى الدور النصف النهائي ضد البرازيل. وإذا ما نظرنا إلى المحرك الرئيسي لمعركة سانتياغو وتأثيرها على العلاقات الأوروبية وأمريكا الجنوبية، فإنها لم تكن موجودة لو احتفظ الصحفيان الإيطاليان بآرائهم لأنفسهم. وأنت عزيزي متابعي ستيفي سبورت، أخبرنا برأيك حول هذه الحادثة، وهل تعرف حوادث مشابهة أيضا؟